السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم ياسين نجم. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غنتعرفوا على اول protocole de routage dynamique اللي هو ال RIP. Alors غنتعرفوا على les deux types ديال ال RIP، يعني ال RIP version 1 و ال RIP version 2، ما كاينش واحد différence entre les deux. Alors غنخدموا في Packet Tracer، يعني في les vidéos الجايين ان شاء الله نبدا نخدم بال GNS 3. غنوريكم كيفاش installer GNS 3 وتحطوا les systèmes d'exploitation ديال les routeurs ديال les switchs. Alors ما علينا، انا خدام في Packet Tracer يعني version الاخرى اللي هي 7، يعني 7.0. Alors اللي بغى ال lien ديال téléchargement غيلقى في description ديال هاد la vidéo، غيلقى lien ديال Packet Tracer. Alors اول حاجة قلنا غنهضروا على ال RIP. ال RIP كاينين deux types، كاين RIP version 1 و RIP version 2. Alors بالنسبة pardon، اما بالنسبة alors بالنسبة لل RIP version 1، alors après alors ال RIP c'est l'abréviation ديال Routing Information Protocol، يعني هو واحد protocole de routage intérieur، يعني classful، يعني ما كيعرفش شنو هو ال VLSM. يعني كاينه classless وكاينين classful. Alors بالنسبة لل classful اللي هما ال RIP version 1 version 2، اما بالنسبة لل classless اللي كيسيبورتيو ال mécanisme ديال ال VLSM، يعني variable length subnet mask، هادوك l'OSPF و l'EIGRP غنشوفوهم في les vidéos الجايين ان شاء الله. Alors قلنا بلي ان ال RIP اللي هنا واحد protocole de routage intérieur classful à vecteur à distance، يعني avec كاين à vecteur à distance، كاينين اللي هما link state، يعني اللي كيتبازاو ils se basent sur la bande passante، غنتعرفوا عليهم اللي هما l'OSPF، l'EIGRP. C'est-à-dire يعني هاد ال protocole basé sur décision d'acheminement sur un métrique qui emploie essentiellement le nombre de sauts. يعني هو هاد ال RIP هذا كيتبازا ليا على le nombre de sauts. Le nombre de sauts هما هذوك العدد ديال les routeurs، يعني بحال كتقول شحال العدد ديال التنقيزات باش نوصل لواحد الغوتور. هذاك هو بحال قلنا هذيك هي l'unité de mesure ديالو، هذيك هي الوحدة ديال القياس ديالو. Alors قلنا بالنسبة لل RIP version 1 كيسيبورتي 15 sauts، يعني ما كيفوتش لنا 15 ال routeur. Alors ال RIP version 1 ما كيفوتش 15 روتور، تنعاودها وتنكررها، الا فتي 15 routeur alors هاد ال RIP ما يبقاش خدام. Donc c'est-à-dire alors قلنا انه ما كيفوتش لنا 15 routeur. Par contre ال RIP version 2 انه كيسيبورتي ال VLSM وكيمكننا اننا نفوتو هذاك ال 15 ديال ال routeur. Alors بالنسبة لل RIP version 1 يعني il transmet des mises à jour de routage complètes toutes les 30 secondes، يعني ال RIP version 1 يعني في la table de routage ديالو. Alors غنبقى نحاول ندير des exemples، ناخذ هاد مثلا، غنجي ناخذ des switchs par exemple، ندير deux réseaux des trois réseaux différents. غنجي ناخذ مثلا وغنجي غنليهم alors باش هكا يكون الشرح ديالي واضح. Alors غنجي ندير clock rate هنا، pardon، alors خصني ajouter ديك l'interface كان عليا هنا في الاول ندير روتور اللي déjà فيه هادي بلا ماشي مشكل. يعني هكا كتعرفوا على كيفاش ناجوتيو les interfaces. Alors نمشي دابا ال câble serial ونجي نعطي 00 في serial 00. Alors هذا هو، نديرو هاد مثلا هذه هي l'adresse 192.168.1.0 192.168.0.0/24 اللي هو الماسك ديالها، et puis هادي 10.10.10.0/30. Alors هذا هو ال réseau ديالي. Supposons ان عندنا هاد l'exemple ديال هاد ال réseau هذا. Alors قلنا غنجيو نعطيو مثلا les adresses، غنحاول انني نزرب شوية في les adresses. غنجي بعدا ندير واحد view ou bien نجي ندير options preferences ونجي ندير show always show port labels باش هكا نافيشي les ports اللي عندي هنايا، ou bien les interfaces، les noms ديال les interfaces باش نبغي ندخل لهم. Alors دابا غنمشي للغوتور ديالي. Si هنا الا بغيتو مثلا في ال CLI الا بغيتو مثلا تكبروا l'écriture ou bien l'invite commande، alors غتجيو مثلا ال font وتجيو هنا تاجوتيو مثلا نديرو مثلا هنا 10 10 هنا. 10، كاع les variables définies 10، ندير appliquer وجي. كيف ما كتشوف انه كبر شويه. Alors غنكبرو شوية بحال هكا باش نخدمو فراحتنا. Alors دابا غندير no enable conf t، وغنجي مثلا هاد le routeur هذا اللي هو راوتر 1. اول la commande كنديرو اللي هي no IP domain lookup. هاد la commande هادي، pardon، no IP domain lookup، هادي كت désactiver لنا la résolution ديال domain name system اللي هو ال DNS، انه ما كيبقاش يدير ليا ديك la recherche باش يدير ليا résolution واش كاين هذا، وكي contacter عاوتاني les redirecteurs. Si الا ما قالش شي حاجة كيعاود يمشي ليا fichier host. Alors باش ن éviter داك ال problème، باش نبقى معطل بزاف، كنجي كندير no IP domain lookup، واخا نغلط حتى 100 مره، alors ما كاينش شي حاجه، ما تشكل لي حتى شي حاجه، وهكا كنبقى مرتاح وخدام. Donc غنمشيو l'interface serial 0/0/0، نعطيوها IP address 10.10.10.0.1 255 255 255 252. Clock rate، نعطيوها ال clock rate، نعطيوها 64000، نديرو لها no shutdown، do wr ونخرج. Alors دابا غندخل l'interface giga 0/0 ونعطيها IP address اللي هي 192.168.0.1 255 255 255.0. هادشي كنظن بانكم كتعرفوا، لا داعي انني نشرحو، déjà شرحتو في les vidéos اللي فاتوا. اللي ما شافش les vidéos ديال configuration d'un routeur راه كاينين في ال description ديال هاد la vidéo. Alors غنمشي دابا لهاد الكمبيوتر، غنجي ندير ال desktop، غنمشي ل IP address وغندخل هنا نعطيه 192.168.0.2 وال gateway ديالو اللي هو 0.1. Alors دابا غنمشي للروتور ديالي الثاني، غنجرو شوية هكا، غنمشي لل CLI، غندير no هنا enable conf t no IP domain lookup interface serial 0/0/0 IP address 10.10.10.2 255 255 255 252. غندير ليها no shutdown. Alors هاهي شعلات، غنخرج غندير interface giga 0/0 IP address وندير 192.168.1.1 255 255 255.0 وندير no shutdown. غنجي غن copier هادشي كله، ان شاء الله غتعرفوا عليه. هاد les messages اللي كيطلعوا هنا، هاد les messages انك ت changer من state to up، غندير واحد كيفاش انك دير supervision ديال les routeurs ديالك ب syslog ولا بال NetFlow، غتعرفوا على كلشي ان شاء الله. Alors دابا نتمنى انكم ديروا subscribe باش هكا تبقاو ديما معنا à jour. غنجي غن copier هاد l'adresse، هذه هي. Alors دابا غنمشي لهاد الروتور، غندير مثلا IP ou bien show IP route. Alors ملي كندير show IP route كتجيو كتلقاو هنا غير les directement connectés، بحال دابا هو directement connecté، هاهي directly connected في serial 000، هذه هي l'adresse، ها هي l'adresse وها l'adresse réseau. Alors هادي عاوتاني، alors ما عندوش، ما كيعرفش شي حاجة من غير هذا. هو ال routage اللي كنهضروا عليه، انه خصو يعرف باش الا جيت مثلا درت واحد ال ping مثلا من هاد الروتور درتها على هاد l'interface هادي مثلا 192.168.1.0.1.1، alors ما عرفهاش، alors ما غيديرش ليا واحد ال ping، ما غيديرش ليا واحد ال reply، ما غيلقاش ليا هاد l'adresse هادي حيت ما عندوش في sa table de routage. Alors عليها جات هاد les protocoles de routage dynamique. تعرفنا على routage statique، تلقاو في ال description ديال هاد la vidéo le routage statique et puis ال routage dynamique حنا خدامين فيه. Alors بالنسبة لل routage statique هضرنا على RIP version 1. RIP version 1 est un protocole de routage intérieur، c'est-à-dire IGP، يعني interior gateway protocol، c'est-à-dire que c'est un protocole de routage à vecteur à distance، c'est-à-dire انه il se base sur le nombre de sauts. هذه هي بحال كنقولوا هذه هي l'unité de mesure ديالو. Il utilise une métrique basée sur le nombre de sauts، يعني هذه هي هادشي اللي كنهضر عليه. Alors قلنا RIP version 1 c'est un protocole de routage classful et par conséquent ne supporte pas VLSM et CIDR، يعني ما كيعرفش شي حاجة سميتها ال VLSM، يعني شي حاجة سميتها انك دير له slash 27 ولا slash، هو يعرف slash، كيعرف غير les classes اللي عندنا، les classes full اللي هما ال A و B و C. Alors ما كيعرفش شي حاجة من غير هذا الشيء. Alors جانا دابا هاد ال RIP version 1 باش حلنا المشكل ديال هاد ال VLSM، يعني حلنا المشكل انه يولي supporte لنا ال VLSM. Alors ال RIP version 1 version 2 كي supporte لنا ال VLSM، يعني c'est un protocole classless, c'est-à-dire la diffusion de masque ou bien du masque réseau dans les mises à jour de routage. Alors, ملي كيدير les routages, كيدير mise à jour ديال les masques de réseau. Alors, هو كيخدم بواحد l'adresse، اما ال RIP version 1 كيخدم بال broadcast، انه كيدير ال broadcast كيخدم ب 255 255 يعني fois 4. اما بالنسبه لل RIP version 1 كيخدم في واحد l'adresse ديال multicast اللي هي 224.0.0.9. Alors نبداو دابا على بركه الله في ال configuration ديالها. ال configuration ديالها c'est simple، غنجيو غنديرو conf t، غنجيو نديرو router RIP ونديرو entrée. Alors ملي كنديرو entrée، par défaut، يعني par défaut انه هذا هو ال RIP version 1. Si الا بغيتي تخدم بال RIP version 2، كنديرو version وكنجيو كنديرو question mark، يعطيك 1 ولا 2. Alors هو par défaut كيكون 1، alors غنخلي انا ال 1، يعني بحال غن forcer ليه انه يكون 1. Donc هذا دابا version 1 عرفتو. Alors دابا باش ندير بحال بغيت ندير l'annonce ديال les adresses اللي انا directement connecté، كنجي كندير مثلا do show ip route c، يعني كت afficher ليا les routes اللي directly connected. غندير entrée، هادو هما اللي directement connecté معاهم، بحال تنقول لهم في le routeur ديالي في ال réseau، تيقول لهم ها les routeurs، ها les réseaux اللي عندي انا، يعني كي diffuser هم، كيدير لهم ال broadcast ou bien كيدير لهم ال broadcast فاش في ال réseau. Alors غنجيو باش نديرو ال broadcast، كنكتبو network وكنكتبو l'adresse. ملي كنكتبو l'adresse، قلنا انهم كي supporter ش ال VLSM، alors كنديرو l'adresse بلا ما كنديرو ال masque. Donc كنديرو entrée، كنشدو عاوتاني كنديرو network ولا دير net بحال بحال، network خليها network، ونديرو copier ونجي نديرو paste. Alors نديرو ها هو دابا دار diffusion ديال les réseaux les directement connectés. وكنديرو do wr، هادي do wr كتخليك انك ديرو copy run start، يعني running config في startup config، يعني بلا ما انك تدخل عاوتاني هادشي ال mode يعني العادي وعاد دير مثلا do copy run start. Alors دي wr يعني بلا ما نمشيو لل mode privilégié. Alors دابا غنمشيو للغوتور الاخر، غنديرو فيه نفس ال configuration، غتلقاو واحد الفرق. غنجيو غنديرو مثلا هنا، alors قبل غنجيو لهاد الغوتور وغنديرو مثلا end، ونديرو show ip route ونديرو c. Alors مازال ما جاب ليا حتى شي route. Alors باش نعرفو انه جاب لي شي route، كنلقاو واحد ال signe اللي هو R، يعني جاب ليا واحد ال R، ها هما غنلقاو هنا، ها هي R اللي هي ال RIP و S هي statique، غنتعرفوا على هادشي ان شاء الله. Alors دابا غنمشي للغوتور ديالي الثاني ونديرو ip route ou bien router، pardon، router RIP version 1، وندير do show ip route c، باش هكا نحطهم قدامي هكا باش تعلموا انكم تخدموا. وندير network وندير 10.10.10.0 وندير net، net ولا network، 192.192.0.1.0، ونجي ندير wr. Alors دابا غنمشيو لهاد الغوتور ولا بهذا بحال بحال، وغتعاود نفس la commande. Alors غتلقى بلي ها هو جاب ليا واحد ال route، ها هي، ها هو دابا كيعرف هذا ال réseau وكيعرف هذا ال réseau، وها هو دابا ولا تيعرف هذا ال réseau. ها هو قال لك R 192.168.1.0 120 اللي هي ال métrique ديالو، le nombre de sauts، alors واحد باش وصل ليه، يعني دار بحال دار تنقيزه وحده لعند هاد الغوتو من هنا حتى لهنا باش جابو via، يعني اينا interface خرج منها؟ خرج من اما هاد l'interface، يعني غنتعرفوا عليه كيفاش نخرجوا من هاد l'interface باش نديروا واحد ال route statique، ولا هنا كدير la prochaine، يعني بحال كتقولوا next hop. Alors هذيك ال next hop هي هذه ال next hop اللي هي 10 10 10.2. Alors الوقت هذا هو الوقت فاش جابها، وهذه هي اللي directement connectée اللي هي ال serial 00. غنمشيو نفس الحاجه، غنمشيو للغوتو الثاني، غنديرو مثلا show ip route وغنديرو entrée. ها هو كيف ما كتلاحظوا حتى هو ولا كيعرف دابا. Alors دابا غنديرو واحد ping، نديرو ping مثلا من هنا لهنا، نديرو ping من ال PC ل PC. Alors نديرو مثلا واحد ال ping، alors غنديرو. من هاد ال PC ونديرو auto capture. غنسرعوها شويه، نديرو auto capture، نشوفو واش غيوصلنا ال route، ها واش غتمشي. Alors كما كتشوفوا ما كاين حتى شي مشكل، غتكون successfully، يعني ما كاين حتى شي مشكل. ها هي مشات دابا ال destination، ها هو تعرف عليها، دابا غيرجعها لل réception ou bien عند ال source. Alors كانت هذه هي، هذا هو ال RIP يعني version 1، يعني ما فيه حتى شي تعقيدات، يعني ما فيه حتى شي حاجه. Alors دابا ندوزو لل RIP version 2. يعني ال RIP version 2 تا هو بحال بحال، قلنا غا هو كيسيبورتي ال VLSM. Alors باش اننا نديرو configuration ديال ال RIP version 2، كندخلو مثلا للروتور وكنديرو مثلا، نخليوهم نيت، نديرو conf t ونديرو router RIP ونجيو نديرو هنا version 2. Alors ملي كدير version 2، alors كنجيو نكتبو les adresses les directement connectées ou bien les sous-réseaux les directement connectés. غندير do مثلا show ip route c. Alors غندير network وندير 10.10.10.0. Alors ملي ندير 10.10.10.10.0 غندير entrée، غندخل عاوتاني ال network وغندير 192.168.0.0 وغندير entrée، وغنجي هنا غندير no auto summary. Alors ملي كيدير ليا un auto summary، يعني ما كيعتبرش ليا كاع les réseaux. بحال مثلا غيشوف ليا 10 10 10، غيقول هاد 10 باش كتبدا، هاد ال réseau باش كيبدا ب 10، alors غادي classe A، يعني غيدير ليا /8. Alors ملي قلت ليه no auto summary، واخا هنا درت له ال version 2، راه كيتعتبر بحالو version 1. Alors باش نفورسي عليه انه يستعمل ليا la version 2، alors كنجي كندير له no auto summary. هاد auto summary قلنا انه كيسيبورتي ال VLSM، alors ما كيعتبرش اي réseau هنا، اي réseau ما كيعتبرو /8، مثلا هنا /30 /24. Alors غنديرو entrée، غنمشيو نديرو end ونديرو مثلا show IP مثلا show IP protocols. Alors غنشوفو une version ديال بروتوكول، ها هي routing protocol is RIP. غنجيو ونقراو مثلا set update، غنشوفو مثلا la version ديالو، يعني ال version ديالو je pense كتكون ها هي send version 2، ها هي la version ديالو. Alors غنمشيو للغوتور الاخر وغنجيو نديرو مثلا هنا show IP protocol. Alors ملي كنديرو show IP protocol، كما كتلاحظوا send version 1، alors مازال version 1 مفعله. Donc دابا غنمشيو غنفورسيو عليه la version 2 ou bien غنديرو les transmissions la version 2. غنديرو conf t وغنديرو router RIP ou bien نديرو version 2، ونجيو هنا غنديرو no auto summary بلا ما نكتبو هاد les adresses. Si الا بغيتي تكتبهم تكتبهم، يعني انت حر. Alors نديرو do show IP route c، وهادو تكتبهم، sinon بغيتي تكتبهم ما تكتبهمش، حيت déjà انت كتبتيهم. Alors دابا حنا كنديرو غا ال translation من RIP version 1 لل RIP version 2. Alors نديرو net 192.168.1.0 ونديرو no auto summary do wr end show IP protocol. Alors كما كتلاحظوا ها هي send version 2. Alors كان هذا هو ال RIP، يعني ما فيش شي حاجة صعيبه، يعني simple، يعني simple، ما فيه حتى شي حاجة صعيبه. نتمنى انكم فهمتوا. ما تنساوش انكم ديروا subscribe في la chaîne ان شاء الله. Alors قبل ما نسالي هاد la vidéo، كاين بعض المرات يقول لك مثلا انك تمنع ال mise à jour على des interfaces. Alors par exemple مثلا هاد les interfaces هادي فيها réseau واحد، يعني علاش انا نبقى نضيع راس، نبقى نضيع في الوقت، وان هاد البروتوكول يبقى يصيفط لي ال mise à jour هاد الجيجا 00 ويشوف واش تزاد شي حاجه، alors ما كتزاد شي حاجه، كاين réseau واحد. Alors باش éviter هاد ال problème، كنجي كندير مثلا conf t مثلا وكندخل مثلا الراوتر مثلا RIP، ونجي ندير passive interface وندير له مثلا giga 0/0. Alors هنا غنمنع ال mise à jour على هاد l'interface. يعني هادي كتلقاو parfois بزاف كتستعمل، يعني ما فيهاش شي حاجة صعيبه. هذه هي باش انك تمنع ال mise à jour على شي interface، كنديرو passive interface. Alors نتمنى تكون عجبتكم هاد la vidéo. ما تنساوش انكم تبارطاجيو باش تعمل فائده. كاين واحد ال lien في ال description ديال هاد la vidéo فيه واحد ال cours اللي بغى يحفظ شنو هما les avantages و les inconvénients entre les deux versions ديال le protocole RIP version 1 version 2، راه كاين في ال lien في ال description ديال هاد la vidéo. اللي بغى يحفظ شي حاجه. Alors اللي عنده شي سؤال، اللي بغى شي حاجة ما فهمهاش، يخليها ليا في commentaire ولا يصيفطها ليا في message، راه كاين page Facebook. Alors نتمنى تكون عجبتكم هاد la vidéo، ما تنساوش انكم تبارطاجيو باش تعمل فائده. كان معكم ياسين نجم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.